وخير وخير. خليه يهدر. شوفوا تسكتوا كاع، واحد وحده ما يسمعها. ماما وراهو مع من راهي؟ راني مأمناتك اختي العزيزه. ها هو بابا ويهضرني في live، حاب يهضر. تفضل. خليه يهدر. شوفوا تسكتوا كاع، واحد وحده ما يسمعها. OK. السلام عليكم. وعليكم السلام خونا العزيز. مساكم بناتي، لاباس؟ صحة لاباس؟ الله يعطيكم العقل على هذه المصيبة اللي والله طيحوها غير في الحمد لله. بنتك أصبح العزيزه. أختي. والله غير نحمد نعم. ربي ونشكره، الحمد لله، نحمد ربي ونشكره. الحمد شوفي لله يا رب. باختصار راح نقول لك زوج كلمات. تفضل خويا. انا الطفلة بنتي هاي في عين نعجة مع خياتها ويماها، مرت باباها على ربي كل حال، يماها ميته. معليش. بنتي راهي مع مرت باباها وخياتها في عين نعجة. وانا هاني هنا في تيجلابين بومرداس. وهي مليحة يعني moralement راهي مليحة بنتك؟ والله غير انا معاها. احنا والله ما رانا طالقينه. قدر الله ما شاء فعل، دوك فعل. هو هشام هذا ما هضر والو، ما خسرش في الهضرة. لا، شوف parce que حنا نسان نشوفوا les choses différemment. شوفي كان ماشي لو كان خسر الكلام. اختنا ريمان، اختنا ريمان. ما اختو صا واسمها وبنت خالو، هما اللي ناريمان، ارواحي لهنا. والله هاي ديك ناريمان ديزات هي صح المعلومه، بالك تمد برك اسم بنتك، هذا ما كان. لا معاه، وبنت خالو، بنت خالو تاني هضرت هضره ماشي مليحة، ولا غير قاصدنا الشرف تاعنا. لا لا، ما كاش اللي يقيس لكم، الشعب ماشي جايح، الشعب كامل 58 ولاية. شوفي هو هذا هشام، ربي الشرع تاع ربي حل عليه اربعه، الله يسهل عليه. بصح شنو ما يحقرليش بنتي. ابي عندك حقك bien sûr. الله يسهل عليه، انا ما بكيت عليه ما ندبت عليه، ما خدم عليا ما خدمت عليه. حقك. فهمتي اختي؟ انا تاني الحمد لله. يا الله ونعم الوكيل. شوف خويا العزيز، والله غير شوف غير دوك ما نقدرش نقول لكش، ما نقدرش نوصف لك شحال الشعب تاعنا راهو حنين مع البنت ديالك، وربي يعوضها خير وخير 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 وخير. نقول لك حاجة، نقول لك حاجة. هو لهلا يردو. نقول لك حاجة الاخرى باش ما نجيش نهضر كاع معاك. والله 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 اقسم لك بالله العظيم. جبرين. وغدوه الجمعة ورانا في اواخر تاع راجب هكذا، ولا غير خطبوني فيها، ولا غير تقدم واحد يخطبها. bien sûr، على بالي على بالي. رزقوا ب l'appartement بالحوانت. هيا لولاوي بنات على ام محمد لولاوي. قال لك واحد المثل، قال لك واحد المثل، قبل ما يجي لي يقتلك حتى يجي لي يحييك. يعطينا الصحة. وليد كنتي صحة يا جاري. عندي خمس بنات، ثلاثة مزوجين. يبارك لك فيهم ان شاء الله. صحة يا جاري.